السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما نطولش على خوتي وندخل مباشرة في الموضوع بلا ما ندخل gauche ولا droite. الكل يعرف باللي اليوم اصبح كان تكريم تاع الفائزين والناجحين الاوائل في شهادة البكالوريا والتعليم الاساسي على يد السيد رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون. كاين نقطة برك حبيت ننوه عليها، الجانب تاع ذوي الهمم. انا بنتي حجادا حنان كلاسات الاولى على مستوى ولاية البوليده بمعدل 17.88. كانت مشات شوية في les réseaux sociaux، جازت في الشروق نيوز مورنينغ، في قناة السلام، اذاعة البوليده، المرتبة الاولى في الولاية.